ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا ساجد وشعيب ويا عفان، كيف حالكم؟ نحن بخير والحمد لله. هذا أخونا الجديد في الحلقة. جئنا اليوم لنتحدث عن جمال الحياة مع القرآن. تفضل يا ساجد. إنما بدأت أرتل القرآن الكريم وأحفظوه وأترنم به وأتألم كيف أتمثل حياتي. أحسست بالراحة غشيت قلب التمانين. وأنت يا شعيب؟ أجمل شعور حين تجلس في حلقة القرآن وتستشعر قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. تنزل علينا السكينة ويتعلق قلبك بالمساجد وتحبك. وأنت أيضا يا عفان؟ تنظر حولك فترى انشغال الناس بالدنيا وأنت منشغل بالقرآن وحفظه. ما أعظم هذا الاصطفاء. صاحب القرآن ينهل من الحسنات، فله بكل حرف يقرأه حسنة. تأمل مسيرتك مع القرآن وأنت تحفظ الجزء الأول ثم الثاني ثم الثالث حتى تصل إلى مبتغاك، فيحفظك القرآن. حينها يصير القرآن سميرك في وحدتك، أنيسك في وحشتك، خليلك في غربتك، تحيي به ليلك، يسعد به قلبك، وتناجي به ربك. كل من حولك يقول صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. تصحب القرآن في كل حياتك، أينما حللت فهو معك فلا يفارقك. تحرص على إقامة حدوده وتتأدب بآدابه، تتغنى بترداده، وتجمع الإيمان مع القرآن لتكون كالأترجة كحامل المسك يفوح طيبا وخلقا وإيمانا. لا يوجد منزلة أرفع من منزلة حامل القرآن، فهل يوجد أحد أفضل ممن وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه أهل الله وخاصته؟ أترى يا أخي كيف يصاحبك القرآن في كل حياتك؟ صدقت، من ذاق تلك الصحبة عرف السعادة ما تكون. نادى الكتاب المسلمين الغافلين، قال لهم: ما بالكم لي تحجرون؟ إني ضياء القلب فيني تبصرون، نور على نور وفيني تهتدون. لي أقبلوا ولتقرؤوني واحفظون، واستشعروا في كل حرف تقرؤون، ولتسألوا الحفاظ ماذا قائلون عن لذة القرآن في ترديد نون النون. إن من أصعب شيء على حامل القرآن الذي عاش مع القرآن أن يحرم تلاوته والعيش معه، وأن يحرم نعمة ملازمة القرآن. هل تعلم يا أخي أن آثر صحبة القرآن على صاحبه تستمر بعد موته؟ بل إن القرآن لا يدع صاحبه حتى بعد الموت. وكيف ذلك؟ هل تتخيل كم سيترك حامل القرآن بعد من بحار الحسنات الدفاقة، وأنهار من الصدقات رقراقة، وحلقات هنا وحفاظ هناك، وعلوم تتناقلها الأجيال. بل حين يوضع حامل القرآن في قبره ويفارقه أهله وهو في ضيق وكرب ووحشة شديدة في أول ليلة له في قبره، يجيء صاحبه الوفي ليؤنسه ويشفع له ويدفع عنه العذاب والوحشة. يقول صلى الله عليه وسلم: سورة تبارك هي المانعة من عذاب القبر. يثبت القرآن صاحبه عند سؤال الملكين فيجيبهما جواب الصدق على ما عاش عليه مع القرآن، فيقول الله تعالى: صدق عبدي فافرشوه من الجنة.
وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. لم تنتهي الصحبة بعد، ففي أحوال المحشر وكرب الموقف حين تحشر الخلائق ويكون الناس كالفراش المبثوث، وفي ذلك الموقف العظيم يعود الصاحب الوفي لصاحبه ليلقاه لقاء الوفاء في يوم عز فيه الأخلاء. يقول صلى الله عليه وسلم: إن القرآن يلقى صاحبه يوم القيامة فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله، ثم يقال: اقرأ واصعد في درج الجنة وغرفها، وهو في صعود ما دام يقرأ حدرا أو ترتيلا. لم ينسى القرآن أن يكون وفيا لوالدي حامل القرآن وألبسهم أحسن الحلل. وتأتي البقرة وآل عمران كأنهما غمامتان تظلان في ذلك اليوم الشديد. وعند الحساب والميزان حين يأتي الشهود وتنطق الأعضاء وكل يبعث عمن يدافع عنه، يأتي القرآن الشافع المشفع والماحل المصدق، يأتي في ذلك الزحام يقول: أي ربي منعته النوم في الليل فشفعني فيه. وبعدها يقال لقارئ القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها. هذا هو القرآن الصاحب الوفي الذي يصحبك في الدنيا وفي القبر وفي المحشر، ويقودك بإذن الله تعالى إلى الجنة إن أحسنت صحبته. اللهم لك الحمد حتى ترضى أني عرفت الطريق المستقيم، وسأبذل جهدي ما بقيت حيا على أن أحفظ كتاب الله وأن أكون مصاحبا له. وهل يوجد أفضل من صحبة القرآن؟ عذرا عذرا قرآني قد آذتك يد الجاني، وتطاول وغد قدر بالزور وبالبهتان. لا يتعلمنا الحب، لا يتعلمنا الحب، لا يتعلمنا الحب. يا من أوضحت الدرب، يا من أصلحت القلب بالإرشاد الرباني. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب، لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب. ولنتعاهد خير كتاب بالحفظ والإتقان، وقصار الصور دليلي من كوثر حتى الفيل، أحفظها بالترتيل يرضى عني رحماني. سورة قاف لا أنسى فيها ألفيت الأنثى، قرب من ربي أرضى خشيته في وجداني. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب، لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب. ولنتعاهد خير كتاب بالحفظ والإتقان. ما أحلى سورة ياسين، آيات فيها التمكين، تروي قلبك يا مسكين بالإرشاد النوراني. وجمال النور صباني خير خطاب
اللسان إحكام للبنيان. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب. ولنتعاهد خير كتاب بالحفظ والإتقان. عذرا قرآني قد آذتك يد الجاني. وتطاول وغد قدر بالزور وبالبهتان.